وحشتي في قبري. اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. اللهم زين قلوبنا بالإيمان واليقين. اللهم زين قلوبنا بأخلاق القرآن. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وهموم أحزاننا. اللهم اجعلنا من الصادقين المهديين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين يا رب العالمين. وصلى الله على النبي الكريم.